لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله ما شاء الله، تبارك الله تبارك الله، الله يبارك ما شاء الله، الحمد لله. ما زلنا ننجو. حنا اليوم رانا 31 جويي 2024. خوتي هذا الفيديو ماشي 2009 ولا 2010، حنا نصوروا كلش على المباشر، كلش بالدليل والصوت والصورة، وراكم في المدرسة والحمد لله. هذا المقنين وفقنا ربي، وهذا توفيق من الله. نكوبليه 4 فصول statut تاعو او عند خوكم مراد، واللي يحب يتعلم نعلموه، واللي يحب يتثقف نثقفوه، واللي يقول الفيديو هذا ما كانش فيه فايده وانا ما استفدتش، خويا العزيز اخرج، اني نلقاك كتبت قلت لي انا ما نستفادش، اني نبلوكيك. حنا الحمد لله في المدرسة اللي يدخل يستفاد ويتعلم هكذا. كثروا لنا بالدعاء خاوتي، بارطاجيو la vidéo في les pages المضاف، وما تنساوش هذا هو الحسون القسنطيني الاصيل، 4 فصول نكوبليه، 4 فصول هكذا. مازال بربي ان شاء الله اوت سبتمبر، مازال بربي ان شاء الله زيد نوري لكم في اوت وفي سبتمبر، وتشوفوا بربي ان شاء الله فيديو جديد. ما تنساوش خاوتي دعيونا والعين حق، وانت اللي ما تقولش الله يبارك انا نقول في بلاصتك الله يبارك ما شاء الله، اني قلتها هكذا. بارطاجيو la vidéo في les pages المضاف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم.